خلاص يلا بينا مروحين. يا هو مروحين البيت. بيت مين؟ بيت بنات. ما كيف بتروح البيت كل يوم قاعدين على البحر ساكنين هنا على البحر عايزين تروح في حاجه في بيتي ربرب بعد عايزين تروح يا مروحين. طب قوم تروح قوم يا قوم من عند ابوك ليه؟ روح روح هات لعمك سيد تقول هات دحشين يا يا ولد روح عمك سيد هات دحشين يا عمك هرن لك علينا يا عمك سيد لو حدك ماشي. الدحشيه هرن لك علينا وتجيب ايش اسود معاك طول شهود عندنا شوية كروي وماس. الو حاج سيد يا الاخبار عامل ايه؟ ابو امين معاك زي الصحه فين قاعد يا ابوي؟ على الجسر طب ماشي بعت لك البضاعة نبي لك جحشين اوعى تديه الاسفل عشان خاطر خايف منه الضوء لا يوقع طيب ماشي هتاخديها ليه كمان نقص لك الطريق بالمتر يا ابو هم شركتين قراطين هتعديهم بالحماره وعلى قدي والله ايش 200 متر طالعين 100 متر يا ابوي وقول له فيش فلوس الوقت هتجو غلي طيب ماشي فيش فلوس دلوقتي لا تعمل حسابك قوي عايز الفلوس هتاخد غلي فيش فلوس في البيوت قول لحد مع فلوسك في الكورونا ذاك طيب ماشي قول لبسهم كمامات ماشي خلاص ابغى اقول لك الحق الدو قال لبسهم كمامات حق الدو السماك اي لبسهم كمامات الكمامه ب 20 جنيه جنبك انا بروح للصيدليه بس انت هديها لك قول لك كمامه للجحش وفي هنا برضك كمامه للودان وتجيب جوانتات للرجلين وتظبط البرده عزيزي توديها للواد تجيب الجحش او عجيب الاسود او عجيب الاسود قال وقين والله ماشي ايوه الاسود لا يجيب الجحشين ورجينا الكسارين من قدام دولي عشان خاطر هيطلع مطلع يلا توكل على الله مع السلامه